هاي البنات، j'espère que vous allez bien. خليكم معايا تشوفوا الميك اب توتوريال ديال لو لوك جي بوستي سور انستغرام. اول حاجه غادي نبداو بها نضغطيو لابو ديالنا. هاد ليطاب مهمه جدا قبل ما نديرو اي ميك اب. من موراها غادي نضغطيو لي ليفغ ديالنا بالبوم ليفغ، وغادي نديرو ان فون دو طون اللي مولفين تنديروه بور لو كوتيديان. نحاولوا نستومبيو بالبيوتي بلندر مزيان باش ما يبقاوش لنا داك الخطوط في لابو. من موراها غادي نديرو لونتي سيرن بور كاشي شويه لي سيرن. نتابوتيو بالبيوتي بلندر باش ما يبقاوش لنا داك الخطوط تحت عينينا. موراها غادي ندوز ندير ان كونتور للفيزاج، كل وحده على حسب الشكل ديال لو فيزاج ديالها دير لو كونتور. بنفس البانسو اللي درت بها الفون دو طون هي اللي غادي نمزج بها الكونتور. نحاولوا نمزجو مزيان باش ما يبانش لا ديفيرونس ما بين لا بارتي اللي درنا فيها لا كولور فونسي اي الكماله ديال لو فيزاج ديالنا. نحاولوا نمزجو مزيان باش يجي داكشي بين ناتوريل. وراها غادي نفيكسيو باللوز باودر، نحاولوا نفيكسيو بشويه تحت عينينا باش ما يتخططش لينا، ما يجوش الخطوط. ومن موراها ندوزو بالبانسو على كامل لو فيزاج ديالنا. هنا غادي نتراسيو حجمنا. انا جو بريفير يبقاو ناتوريل سكي في تنعمر غير الفراغات اللي تيكونوا الحاجب. غادي نفيكسيو بلو فيكساتور ديال لي سورسيل. بالاي شادو براش غادي ناخذوا اون كولور مارون اورانجي، ان استومبيو مزيان فوق لا بوبيير ديالنا، ونحاولوا نجرو شويه الجد باش تجينا داك سحبه العين تجي زوينه في هذا لو لوك هذا اللي غادي نقادو اليوم. وراها بنفس لا كولور غادي ندوزو تحت عينينا بالبانسو رقيقه. غادي ناخذو النوار وغادي ندوزوه بحال غادي نديرو ايلاينر. Pour l'eyeliner à lunettes, j'ai utilisé l'eyeliner feutre. Il est très pratique, même pour les lunettes qui أول مرة غادي يبقاو يستعملوا l'eyeliner. داك le point feutre ديالو تيرسم لينا le trait très précis et bien défini. Je conseille البنات اللي عندهم مشكل في الرسم ديال الايلاينر ياخذوا هاد لي فوتر، غادي ينفعهم مزيان. هنا رسمت العين الثانيه ونحاولوا نشوفوا لي دو باش يكونوا في نفس القياس، ماشي ما جيناش وحده طالعه وحده هابطه. موراها رسمت مدمع العين وغادي ندوز بواحد الخط رقيق فوق الشفيرات باش يعطينا داك لي في شويه بحال مكحله العين من الفوق وصافي. سينو ما خصناش ما خص لو تري يكون غليظ بزاف، ما غاديش يجي اللوك زوين. اما غنفونسي غادي نحاول نغمق لي كوان ديال العين. نفس لا كولور ندوزو بها تحت عينينا بحال باش يجينا داك ليفي بحال العين مكحله وهي ما مكحلاش باش تبقى تتبان العين كبيره. وراها غادي نديرو الفراجو برونزي. بالهايلايت غادي ندوزو فوق عظمه الخد
وعلى الملف ديالنا. Pour le quotidien انا تنستعمل هذا الريسيل ديال اسانس، تعطي ان فوليوم للشفار و en même temps ما تيطيحهمش. في هذا اللوك غادي ندير غير الشفار في الجناب، حيت الا درتو شفار كاملين ما غاديش يبان، ما غاديش يغطي لينا على لو لوك. انا حاولت هنا نديرو غير شفار في الجناب باش يعطينا ان ايفي ناتوريل. راه البنات خديت هاد لا كولور روز فوشيا، تقدروا ديروا غونا روج، ça dépend de l'événement اللي نتوما غاديين ليه. تقدروا ميم ديروا une couleur nude الا كنتو غادي ديروا هاد اللوك pour le quotidien، يعني تمشيو للخدمه او بيان خارجين خريجه عاديه. اخر ايتاب عندنا في المكياج ديالنا هي لا فيكساسيون. انا جي فيكسي المكياج بان فيكساتور ماك. بور موا سي ان كود كور، ما تنستغناش عليه في كاع لي لوك ديالي. وهذا هو اللوك فينال ديال الميك اب ديالنا. جيسبر يكون يعجبكم. ما تنساوش البنات ديروا سبسكرايب اللي باقي ما دارش سبسكرايب للشين، و لايك وكومونتير، وخليوا لي لي زافي ديالكم. Gros bisous les filles.